السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم غادي نتكلموا على البقرة الحلوب اللي راهي، يعني قلت لك انايا لا بيت زوجي نقلعك من الطلبة اللي راكي فيها ويدمروا فيك على راسك والتعيا قلنا ويدمروا فيك على راسك، على رجال الجزائر اللي الدولة الجزائرية هي اللي رضات عليهم ودارتهم. الوزير انت كي تعايري الوزير الدولة الجزائرية دارته، تما راكي ضد القرارات تاع الدولة الجزائرية، انت راكي ضد وليد صادي، راكي ضد قرارات الدولة. الحاج محمد روراوة مستشار رياضي، انت راكي ضد قرارات تاع الدولة، تما انت كي راكي تعايري في هاد الناس بطريقة غير مباشرة، ما زلتي تعايري في السلطة الجزائرية بطريقة غير مباشرة، ما زلتي تعايري في الدولة الجزائرية، في السلطة، في رجال السلطة الجزائرية. انتيا وذوك المخنثين اللي انتيا راجل، تما انتيا كيما مسترجله عليهم، وهذوك مخنثين كاع كيما داروا حلاليف. اي غايضتهم واحد الكلمة تاع حلاليف، حلاليف. وهذو منا اللي راهم يعطوك المعلومة، هذو انت فين راكي مسترجله عليهم، على بالك اللي يعطوك المعلومة عليها، اللي راهم يدمروا فيك، ماشي يعطوك معلومة، خاطر ما عندكم لا معلومة لا والو، خاطر كاع تكذبوا، كاع تكذبوا، كاع كذبتوا، يعني تاع ال buzz، ال buzz تاع المارشي تعاود، هذا ما كان ال buzz، انتم تحوسوا على ال buzz وين ما كاين ال buzz وصايك. مع ذاك امير مازدا، مع ما كان امير مازدا، روحتي انتيا تطلبي مع امير مازدا وصحيح شاتو بان منا بان المارشي تعاود مساكره، روحتي لصقتي في مساكره، هذا ما كانش تهدرتو. اليوم تخرجي تعايري رجال، النهاية كي دايرة، النهاية نقطة النهاية كي دايرة، ال train تاعكم غادي كيحبس، كي غادي يحبس. نعطيك حاجة ديريها في راسك، اللي عطاو الدراهم الاشارات من دراهم الاتحادية راهم ردوا الشيك على سمهم. الجناح، الجنحين، الرجالة يتقلع في الجنحين بشوية، انتوما تمحوا والرجاله تخدم. يعني الكلمة هذيك وين القافلة تسير والكلاب تنبح. كي يكملوا كاع الشكاين غادي من بعد غادي القافلة غادي تحبس ويخرجوا، غادي يجوا يعطوكم الحس. حايروا على رواحكم، تما راهم لاميكم بزاف صوالح، راهم لاميكم كلش، راهم لامي كلش، كلش كاين. يعني حتى ذاك اللي يهدر يقول لهم باللي حافظ دراجي جاب ورقة مزوره تاع من تونس والوالد صادي، ويعاير في والد صادي، يقول لهم والد صادي ماداما. حتى هذاك يعني الحلوف اللي قال لهم الرايس فرشه كابته ولايته، عندنا التسريب لهنا، مازال عندنا التسريب فانيك. هذو من جماعتك انتيا بقرة الحلوب، هذو راهم من جماعتك، واهو لا راهم من جماعتك، هذو كاع اسم واحد انتوما، وهو لله. كاين تسريبات ما سمعتوهمش، عم كاينين تسريبات وحده اخرين فانيك، كاين كلش، راهم كاين كلش، واش كاين؟ قاعد تجبدوا بعضكم بعض بالواحد، ما هي سهلة باش يكون على بالكم. طايحة للحاج، تحضير للحاج، تحضير للحاج محمد، تي شكون؟ الحاج كان تي ماشي هذا الحاج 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 ماشي. هاي تدخلي في حيط، راكي داخله في حيط، راكم داخلين في حيط كبير، مش راكم حاسين. انا نقول لكم اللي راه يريع عليكم، راه هذاك راه دخل في حيط، هذوك راهم دخلوا في حيط. انا على بالي كاع شكاين، على بالنا شكاين. اللي راه يجي يهدر ويقول في القنوات نعرفوهم حنايا، حنا نعرفوهم اللي راهم يجوا. لهم يجوا يقول لك اعداء المدرب، اعداء المدرب. هذيك هضره وحدكم تهضروا فيها كاع في القنوات، يعني جماعة تاع القنوات اللي التسريبات تاعكم كاع كيف كيف، كاع التسجيلات راهم عندنا، انا على بالنا كاع كاين. كيما اللي خرج هذاك ancien joueur هذاك تاع الصيف، هذاك خرج التالي، خرج يهضر اللي يدير اشهار، يبغي اشهار تاع jus، اشهار تاع jus، اللي قال لهم ندير اشهار ب 400 مليون معكم، يعني خرج يهضر اعداء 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 اعداء. على بالنا كاين، انا على بالي كاين. تخافوا كاع من المسترجله. انا قلت لك لا بيت زوجي راني هنايا، يعني نقلعك من الطلبة استقاليه، نستر عليك، راكي فاهمه، نستر عليك، لبس لك جلباب، هذه هي، لبس لك جلباب انتيا. ايوا نلبس لك جلباب normal عادي، راكي رايحة. انت يا الهضرة، يا وي هضره، يا وي الحاج راهو صادي الواسي. انت شكون؟ راكي غالبه الناس، راكي حاسبه بلي راكي غالبه الناس. في بالي راكي تشوفي روحك بلي راكي غالبه الناس، على حسب ما راني نشوف في بالي راكي غالبه الناس. لا انت راكي غالبه كاع الناس، ولا كاين بالك الحاج راهو الحاج، انت تلحقي الحاج، وانت تلحقي صادي، ولا وانت تلحقي الوزير. ماكي انتم ما تلحقوهمش هادو. انت بالامس وانت طايحة على الدولة، وطايحه من وطايحه من، ولا بدا passeport احمر وما على باليش بالجزائر. واليوم بغيت تعطينا الوطنية، اليوم بغيت تعطينا دروس في الوطنية. شفتك رسلوا لي واحد les titres، قالوا لي الناس يعرفوك هذيك شوبير راه يدير في les titres، بغيت تعطي دروس في الوطنية. انتيا باك بغيت تعطينا دروس في الوطنية. انا تبان لي بلي راه مدرسه انتيا بتولي بغيت تدرسي، يعني بغيت تعطينا دروس في الوطنية. وهو لا بالك بغيت تبدي لنا دروس في الوطنية، بالك بديها الناس هذوك اللي تعرفيهم ويعرفوك، ماشي كاع الناس. قولي بلي كاين بعض بين نعطيهم الدروس في الوطنية، ماشي كاع. خاصناش انتيا تعطينا دروس، خاصناش انتيا تهضري الوطنية، خاطر انتيا بربعه دورو تنقلبي، بربعه دورو تنقلبي. رغم عندك كنز في رجليك، بين رجليك عندك كنز، عندك un coffre ماشي عارف تلعب. هذه انا طلبت يدك باش نبيع الحليب، الحليب في الساشيات، بقرة الحلوب، الحليب في الساشيات بقرة حلوب، وندير هكا تصويرتك بقرة حلوب، ولا ندير la vache qui rit، بقرة تاع la vache qui rit normal. هما كي راكي رايح الحاج، تي تهضري الحاج وطنية وكل تهضري في الخيانة والخيانة، وتهضروا بالخيانة، بالخيانة. حاج هاد مي تهضروا باللي المؤامرة، على بالك باللي مصر كانت قالبه هكا في الهود، والمؤامره كي تبغي دير مؤامرة دير مؤامرة. الحاج حطمها، حطم مصر، حطمها 2008 2009، حطمهم مبارك جماعته كاع كيما دارت، حطمهم الحاج وحده حطمهم، الحاج وحده حطمهم. فهمي راكي عارفه يا واحد البقرة، الحاج وحده حطم هاد الناس. الحاج محمد روروه وحده حطم مصر، يعني معاه مبارك كان مع الهود كان، يا ودي مكاش اللي يهدر. حطمهم الحاج، طفى عليهم القاهرة، طفى عليها الضوء. تجي انتيا تهضري صاي فضحتي، غادي نخرجوا لك، خلوك تلهي في جهة واحدة برك، غادي ندوروا لك الاخرى، ندوروها لك، خلوك تلهي بالك تلهي غير معانا. هيا غادي تسمعي، هيا وجدي روحك، اي وجدي روحك. انا نقول لك زوجة المازدا، المازدا راه بيدير الباس، لا بتخدمي معاه، قلبي معاه في الاولى. مازدا، روحي عند المازدا، روحي. ديري حراك، روحي ديري حراك معاه، روحي مع المازدا، ركبي في الكاميو وعيطي. خرجي passeport الاحمر، خرجي passeport الاحمر كيما كنتي ديري. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله. صحيح.